السلام عليكم. اليوم جايبكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا غير، اليوم Rocket League لكن مع شخص لطيف ومنتشر الفترة حاليا في تيك توك بشكل مو طبيعي، اللي هو صاحب مقولة هدف طبيعي. اي احد شاف اي reaction لهدف طبيعي سبحان الله انتشر من هذا الشخص غالبا، يعني اغلب المقاطع. الشخص هو جوكر 2030، قناته راح تكون في الوصف لا تقصرون معه. شخص طيب على نياته ويستاهل كل خير صراحة، وباذن الله يتطور مع الوقت ويكون افضل وافضل ويكون من كبار ال YouTubers باذن الله. كل اللي ابغاه منكم دعمكم له، كلمتكم الطيبة له. اذا ما انت بكاتب comment زي الناس يعني لا تروح له. اخليكم من المقطع اللي باذن الله بتستمتعون فيه. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش، ما يحتاج تتخيل. هذا هو كايزن. ودك باغراض credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا. وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود BSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. يلا يلا بسم الله. يلا بدينا. ايوه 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 ايوه، ايش قاعد تسوي ذا؟ يا اسطورة فيك له. خلها. والله فيكت له. والله assist اسطوري والله. والله ما شاء الله تناء يعني. ايش ال fake؟ يا سلام والله جنون. والله راح بعيد. لا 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 ما عليه ما عليه ما عليه، غلطي انا خليته يا رجال، ما توقعت انه بيجي. ان شاء الله هدف. ايوه خش يا اسطورة. عيونك ها. شوف الهدف. اوف يا سيف، سيف مو طبيعي. هذا مشخصن. okay okay انا اوريك، تو مشخصن اوريك، اوريك هدف طبيعي هنا. وريهم يا اسطورة. يا يا حبيبي والله جاهم اسطورة الحين. روح روح روح، خذ ال boost، طق الكورة بس خلصها يعني. شوف الهدف. يا رب يا رب عليك. ايوه هدف طبيعي. nice shot. شوف الهدف الاسطوري، هو اللي جابها على نفسه، تو مسوي طقطقة قبل شوي. لقم. ايوه ايوه القم القم. okay روح خذها يا اسطورة وريهم. ايوه اسطورة يا شيخ، اسطورة. عيني يا ال assist. هدف احترامي طبيعي. هدف سبحان الله، هذه الكلمة انتشرت انتشار ما توقعت. كل الناس صار يقولون ها. ايوه ايوه جاهم الاسطورة الصندوق، روح كلها اسطورة. القم هدف طبيعي. القم هدف احترامي طبيعي. شوف الهدف الاسطوري. ايوه مسوي طقطقة قبل شيء. القم لا تطقطق مرة ثانية. يلا روح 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 يا وحش، والله نقدر نفوز، والله نقدر نفوز. روح. بديت تجيب العيد. ايوه جاب. جاب اوه والله بعيدة ذي. يا سلام لو جات. اها ايوه روح روح. وهدف. ايه يا شيخ. هدف اسطورة اسطورة اسطورة. يا سلام انا رحت افجر. يلا باقي باقي ما شفت شيء. يلا يلا 5-4، والله مباراة حامية. ايوه ومن بدايتها حماس. لا جابه من فوقي. امشي. لا لا والله فخر القسم الثانية، خلاص الثاني صفر جت صديته والله، بس شوف الحظ، شوف الحظ جت في العارضة. يا حبيبي ما عليه ما عليه ما عليه. بسم الله. اها اطلع اطلع لك لك يا وحش يا اسطورة. يلا يا اسطورة. What save، اعطوا what save. الله يا اسطورة، الله game جميل، game جميل. رديت لهم والله يا اسطورة قسم بالله. تسلم عيونك. يلا يلا بسم الله. ايوه يا اسطورة بسم الله. يا حبيبي والله ما شاء الله عليك يا سندوب. شوت جايك يا اسطورة جايك. يا حبيبي يوه موجود. ما عليه ما عليه ما عليه، هذا ناوي يصدم ولا ايش؟ ولا يخرب اخويه؟ ايوه بسم الله. يلا لك. لا جاتك السلوم. ما عليك ما عليك. ايوه ما عليك. جاي ياخذ ال boost حقه خلاه الكورة. هذا هدف طبيعي ولا؟ يلا جولك. هدف طبيعي. هدف طبيعي. هدف احترامي طبيعي. ما احترام طبيعي، هدف طبيعي. هدف طبيعي. كانت النية fake بس. لا ايوه وش في شاد هذا؟ والله مرة شوف ضاغط عليه، ضاغط على ال boost. والله رايح ال boost حقه ما يخلص ذا. نروح باللي تعال. ايوه يا حبيبي والله والله تفلسفت والله. ما ادري عنه ذا قاعد مستقعد لي. ايوه ما عليك ما عليك لك. يا اسطورة. ايوه ايوه يا اسطورة. يا بعيد بعيد. ما عليك اصدها. يلا ايوه يا اسطورة. يا لا صدها. والله قريبه يا اخي. يا عيني والله فيك كليم. امشي يا اسطورة يا اسطورة. كانت نيه فيك والله قريبه. ما عليه اسطورة اسطورة. ابغى اشوتها فيه. ما ضبطت معي. ما يمشي. ايوه ما يتعدى ما يتعدى. شوت. ايوه ايوه الله عليك روح له. لا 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 خلها تنزل تكفى. الحمد لله. روح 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 يا اخي انا ورا ما عليك. ايوه يا حبيبي جاوب. هذه هدف؟ هذه هدف؟ ايوه لا صدها. والله قريبه. ايوه هذا هو صدها. هذا ايش فيهم كذا ذا. okay خلينا نشوف ايش يسوون. لك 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 اعطاك اياها. اوه قريبه والله يا اسطورة. الو يا خبطها جنبي على طول بس دخلت. انا ما ادري ايش صار هنا. شوف شوف انا جيت بلبسها على طول. اوه يبغى يصدها. ايوه يا حبيبي والله اسطورة والله اسطورة. تبي game comp؟ ليش لا؟ جاهز انت العرق؟ والله هذا اللي انا منتظره من اوله. ايوه ايوه بسم الله. يا دفني. والله ما انت بتسهل عليهم. اوب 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 وين راح بعيد ذول؟ كلهم طاروا فوق. هدف طبيعي. كلهم طايرين. توقعنا شوته فوق. nice الحمد لله. 1 2 3 4. وش؟ اي والله طقيت الكورة كذا. والله طاق الكورة والله. يعني سوى فينا هدف طبيعي. لا حلو حلو شلون صدمني ذا. شوت شوت ثانية. اوه fake. ها اسطورة. هدف طبيعي. هدف طبيعي يا اسطورة. ايوه يو قريبة والله. يا شوف الهدف. يا يو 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 block عليه. ما عليه ما عليه كملها يا اسطورة. كمل. يوه والله قريب والله يا اسطورة. وش الدفاع ما شاء الله. شخصنا معي ذا يبغى يفجر. طيب انا اوريك. تعال. رد على طول. انا معي boost بس بحاول. الله عليك بعيدين. طعم ال fake. هدف طبيعي. والله fake قريب والله. احترامي طبيعي. يا الله والله راح بعيد. والله ما انت بسهل يا اسطورة. ها ترجع. ما عليك ما عليك هذه كورتي. لا ما عليك. لا لا يجيب هدف. وين نجيب هدف انا موجود؟ وين نجيب هدف انا موجود؟ ايوه. يا اسطورة وريهم. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. قناة جوكر في ال description، تركوا عنده خاطر Rocket League زي كذا، وان شاء الله استمتعتوا بالمقطع. يعطيكم العافية جميعا، وراكم على خير في امان الله، سلام.